اهلا بكم في حلقه جديده من قناه تكتيكان وتحليل القمه الكبيره ما بين منتخب هولندا والمانيا واللي فاز بها الطواحين على الماكينات بنتيجه 4-2. هنشوف مع بعض شكل الفريقين الدفاع والهجومي وافكار كلا المدربين وكمان تحليل الاهداف. يلا بينا بسرعه علشان نشوف التفاصيل. من بداية المباراة وألمانيا كانت متخلية عن الضغط العالي على التلت الأول لهولندا، وبالتالي كانوا بيسمحوا بتقدم دي ليخت وفان دايك وبيلند بالكرة لملعب ألمانيا، ولكن ألمانيا كانت منظمة جدا دفاعيا بال5-3-2 او 5-2-3، ولكن كان الهدف من ده كله في البداية عزل ديونج وفينالدام وديرون عن حاملي الكرة من زملائهم بالخط الخلفي، بالاضافة لخلق صنع الزيادة العددية في المنطقة المتواجد بها الكرة، بمعنى هنا هولندا في الجهة اليسرى، وبالتالي هنا في زيادة عددية 3-2 من منتخب هولندا، وبالجهة اليمنى ايضا دي ليخت معاه الكرة، وهنا في زيادة عددية من ألمانيا 4-3 من هولندا، وهنا ايضا زي ما احنا شايفين تقدم لوسط الملعب واحداث الزيادة العددية مع عزل ديونج، وده المطلب الاول من يواكيم لوف تكتيكيا في الشوط الاول للاعبيه الالمان. وزي ما احنا شايفين هنا ايضا تكرار للحالات، زيادة عددية في المنطقة المتواجد بها الكرة للمنتخب الهولندي، 7 من المانيا ضد 4 لهولندا، وهنا ايضا الشكل اللي استمر عليه منتخب المانيا في الشوط الثاني 5-3-2 او 5-2-3، وده كان السبب الرئيسي في تواجد منتخب هولندا بال10 لعيبه في ملعب المانيا اثناء امتلاك هولندا للكره. لذلك تمركز الالمان في وسط الملعب وخصوصا بالشوط الاول اكبر لاعبي منتخب هولندا بالخط الخلفي على اللعب المباشر من الدفاع للهجوم، هنا لعبه من فان دايك، وهنا لعبه من ماتياس دي ليخت، وهنا ايضا لعبه من دالي بيلند. بالمقابل هولندا كانت بتدافع بفلسفة الكومباكت، اي التحرك ككتلة واحدة، سواء من خلال تطبيق الضغط العكسي لاسترجاع الكرة من الالمان في ملعبهم في اقل عدد من الثواني وبالتالي اقضى على هجماتهم المضادة، او التواجد بالقرب من الدايرة لعزل كيميش وتوني كروز عن حاملي الكرة من زملائهم بالخط الخلفي، او التمركز على الدايرة بدفاع متقدم وخطوط متقاربة، وبالتالي بغلق العمق تماما عن الالمان، وايضا بجبرهم على اللعب العرضي والاستحواذ على الكرة في مناطق بعيدة تماما عن مرمى الحارس سيليسين. لذلك المانيا لما كانت بتستحوذ على الكرة كانت بتستهلك وقت عليها كبير جدا لصنع هجمة والوصول لمرمى سيليسين، او انهم كانوا بيعتمدوا على التمرير المباشر في ظهر دفاع منتخب هولندا المتقدم. وهنا حالة تانية ايضا من توني كروز في الشوط الثاني بتوضح نفس الفكرة. ليه جنابري كان اهم لاعب الماني في المباراة؟ لانه كان بيتحرك بذكاء في المساحات الخالية اللي كانت بتظهر بين خطوط هولندا الدفاعية. هنا على سبيل المثال كان بيلعب وبيظهر كمهاجم وهمي، وهنا ايضا كمهاجم وهمي وبيتحرك في المساحات الخالية واللي ظهرت خلف الخمسة الهولنديين المتقدمين للرقابة والضغط على الالمان، وهنا جنابري بيقدر يطلب الكرة علشان يساعد زملائه على الوصول لمرمى سيليسين. هنا ايضا جنابري بيتحرك اسفل الاطراف اثناء استحواذ زملائه على الكرة علشان يكون خيار تمرير امام زملائه. هنا ايضا جنابري بيكسر خط ضغط هولندا عن طريق التحرك في المساحات الخالية خلف ال6 لعيبة المتقدمين للضغط من لاعبي هولندا. وهنا ايضا جنابري اللي بيتحرك دايما كمهاجم وهمي بيتحرك بمركزية وذكاء كبير جدا، بيمكن زملائه من صنع وخلق زيادة عددية في وسط الملعب، وهنا موقف 3 ضد 2 علشان يكون خيار للتمرير وبالتالي يساعد زملائه بصورة كبيرة للوصول لمرمى سيليسين. ومن جهة اخرى هولندا كانت بتوصل لمرات عديدة من خلال تمريرات ديباي اللي كان بيتحرك بين الخطوط كمهاجم وهمي، وهنا ايضا تحرك ديباي بين الخطوط لطلب الكرة في المساحات الخالية، وهنا ايضا حالة مكررة لديباي اللي بيتحرك بذكاء في المساحات الخالية بين خطوط المانيا الدفاعية، وهنا تحرك ديباي اللي بينزل للوسط مع زملائه علشان يخلق موقف 3 ضد 2 وبالتالي بيكون خيار تمرير امام
ديونج، وبالتالي هولندا كانت بتوصل ايضا من عمق الملعب من خلال تمريرات ديونج وتحركات ممفيس ديباي. اتكلمت في الفيديو عن انه منتخب هولندا بيدافع دفاع متقدم، كانت بتظهر مساحات خلف خط الدفاع الاول. المساحات دي كان بيستهدفها الالمان من خلال تمرير الكرات المباشرة الطولية، وهنا تمريرة في الهدف الاول واللي اكتملت بتسجيل جنابري بعد قدومه من الخلف واستغلال الكرة اللي سقطت من سيليسين. هدف تعادل هولندا بدأ بعرضية من بابل في المساحة الخالية بين خط الدفاع والوسط. المساحة دي انطلق فيها ديونج وقدر يستغل الخلخلة الدفاعية اللي موجودة عند الألمان علشان يسجل هدف التعادل. استمرار ضغط هولندا كان السر وراء الهدف الثالث بعد حدوث موقف 7-5، وهنا الكرة اتت عند بيلند اللي مرر تمريرة مباشرة عند ديباي اللي بيتحرك بشكل دائم في المساحات الخالية بين خطوط المانيا الدفاعية، وبعدها مرر لفينالدوم وانتهت بهدف مميز. في الدقيقة 91 ألمانيا كانت بتحاول تهاجم علشان ترجع في المباراة وتتعادل 3-3، ولكن بالمقابل هولندا كانت منظمة جدا دفاعيا وصعب اختراقها خصوصا بعد نزول نسان أكي والتحول ل5-4-1. وهنا أكي بيضغط على حامل الكرة، قدر يسترجع الكرة أتت بعد تمريرة لفينالدوم. فينالدوم مرر عند ممفيس ديباي، انطلق ومرر عرضية للقادم من الخلف هو فينالدوم علشان يسجل الهدف الرابع لفريقه. وبكده اكون وصلت لنهاية الفيديو، ولكن قبل ما تقفل ما تنساش تعمل لايك للفيديو لو التحليل عجبك، سبسكرايب للقناة وتفعل الجرس علشان توصلك تحليلات اول باول. كان معاكم احمد سيد من قناة تكتيكانو، دمتم في رعاية الله.